السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الفلسفة. مرحبا بكم في ملف فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا لكم على التسجيل في الجامعة المغربية. غادي نحاولوا ان شاء الله نوضح لكم مجموعة من الامور اللي كتخص الاجراءات ديال التسجيل وكذلك الوثائق اللازمة. دونك بزاف ديال التلاميذ بغاو يتسجلوا في الجامعة ومازال ما عارفين شنو الوثائق اللي خصهم يوجدوا وكيفاش غادي يتسجلوا. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوضح لكم جميع الامور اللي كتعتبر ضرورية بالنسبة لكم. دونك حاولوا تتابعوا معايا الفيديو هذا كيف العاده، لايك الفيديو وبارطاجيو مع الاصدقاء تاعكم باش توصلوا المعلومه، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. دونك كما قلت لكم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نوضح لكم الطريقه اللي غادي تسجلوا بها ان شاء الله في الجامعه ديالكم. دونك اللي خصكم تعرفوا بان التسجيل في الجامعه كيتم عبر مرحلتين، يعني الانسكريبسيون ديالكم في لافاك كتكون عبر مرحلتين. المرحله الاولى كتسمى بالتسجيل القبلي والمرحله الثانيه كتسمى بالتسجيل النهائي. دونك نهضروا على المرحله الاولى. المرحله الاولى هي انكم خصكم تسجلوا في السيت الخاص بالجامعه، يعني كتسجلوا باغ انترنت، يعني كل جامعه عندها واحد الموقع خاص بها وهي اللي كتفتح به التسجيل. دونك خاصكم تعرفوا الموقع ديال الجامعه اللي باغيين ديروا باش تسجلوا فيه ان شاء الله. دونك ملي كتسجلوا كيعطيكم في الاخير ديال التسجيل واحد التوصيل، يعني واحد الروسي. هذاك الروسي هذا كيكون فيه الادات ديال التسجيل النهائي، يعني كيعطيكم واحد الموعد اللي خصكم تمشيو للجامعه وتوجدوا لهم جميع الاوراق اللي طالبين. دونك كل جامعه والوثائق اللي كتطلب. دونك غادي نحاول نعطيكم ان شاء الله مجموعه من الوثائق اللي الاغلبيه ديالها كتكون في جميع الجامعات المغربيه، كيكون الفرق فقط في عدد الوثائق. غادي نحاول نعطيكم مجموعه من الامثله باش تعرفوا. دونك كما قلت لكم المرحله الاولى كتكون خاصه بالانترنت، يعني كتسجلوا باغ انترنت، كيعطيكم واحد التوصيل. داك التوصيل كيقول لكم الموعد اللي خصكم تمشيو للجامعه وديروا لهم الوثائق اللازمه باش ديروا التسجيل النهائي ديالكم. دونك على حساب يعني لافاك اللي غادي تختاروا، كاينين مجموعه من الجامعات، يعني مجموعه من كل كليه كيكونوا فيها مجموعه من الشباب والتخصصات. دونك مثلا عندك كليه العلوم القانونيه والاقتصاديه والاجتماعيه، عندك كليه الاداب والعلوم الانسانيه، عندك كليه العلوم، عندك كليه الشريعه. دونك مجموعه من الكليات انت كتختار الكليه اللي بغيتي وكتختار الشعبه. بطبيعه الحال كل كليه والشعب اللي كطلب ديال الباك، يعني مثلا واش كنتي علمي ولا ادبي ولا اقتصاد، كل جامعه وعندها الشروط ديالها. دونك هادشي فيما يخص الشعب ديال الكليه. غادي نحاول نعطيكم مجموعه من الوثائق اللي كيطلبوا في الجامعه، يعني في التسجيل ديال الجامعه. الاغلبيه ديالهم كيكون بحال هكا. اول حاجه اللي هي استماره التسجيل، يعني الروسيه والتوصيل اللي خرجتي من الموقع. ثاني حاجه صورتان شمسيتان للطالب، يعني هنا كيكون الاختلاف على حسب كل جامعه في العدد. مثلا انا طالبين لك جوج، يقدر جامعه اخرى تطلب لك ثلاثه، يعني على حسب العدد ديال الوثائق اللي قلت لكم، يعني هنا فين كيكون الاختلاف. ثالث حاجه اربع ظروف تحمل الطابع البريدي والعنوان الشخصي للطالب، يعني كل جامعه وعدد الاظرف اللي كتطلب لك. نسخة من شهادة ميلاد الطالب، نسخة من بطاقة التعريف الوطنية أو جواز السفر بالنسبة للطالب الأجنبي، النسخة الأصلية من شهادة البكالوريا من نسختين مصورتين. دونك هنا كيختلفوا ثاني العدد، يعني كل لافاك وتقول لك عدد النسخ اللي بغات من شهاده البكالوريا. دونك واحد النصيحه اللي غادي نعطيكم اللي خصكم ديروا بها ان شاء الله اللي غادي تنفعكم، هو انكم لا عندكم مثلا دابا شهاده البكالوريا غتمشي غدير فيها مثلا واحد 20 فوتوكوبي، يعني تاخذ البكالوريا ديالك تمشي دير لها واحد 20 فوتوكوبي وتحاول تكاليزيها كاملها، يعني من حد ان عندك دابا البكالوريا الاصليه ديالك. لانك فاش كتسجل فاش كتعطيهم الجامعه راه كتعطيهم البكالوريا الاصليه ديالك كيشدوا عليك، ما يمكنش مازال تسحبها، يعني باش ما توقعش في المشكل ديال السحب. لانك فاش كتسحبها واحد المره كيعطيوك تقريبا 24 ساعه خصك ترجعها لهم. دونك باش ما توقعش في هذا المشكل هذا، مني عندك دابا البكالوريا ديالك الاصليه حاول دير مجموعه من النسخ، دير فوتوكوبي مثلا واحد 20 ولا 15 وكاليزيها، لانك هاد النسخ هادو غادي تحتاجهم ان شاء الله في باقي المدارس اللي غتدفع عليهم. دونك استافدوا من هاد النصائح اللي كنعطيكم. دونك هادو فيما يخص الوثائق اللازمه، يعني كما قلت لكم كل جامعه والوثائق اللازمه ديالها اللي كتطلب في الانسكريبسيون ديالها. دونك انت راه هادشي كامل كتشوفوا في الموقع ديال الجامعه. راه كل جامعه قلت لكم عندها الموقع الاصلي ديالها، يعني الموقع الرسمي. كتدخل داك الموقع كتشوف الاجراءات ديال التسجيل، الوثائق اللازمه، كتشوف كذلك التاريخ ديال التسجيل
لان التاريخ هنا كيلعب واحد الدور مهم. يعني الا مشيتي بغيتي تسجل وفات الوقت راه ما يمكنش لك مازال تسجل، يعني عندهم شي اجراءات صارمه. يعني خاصك تشوف لا دات ديال لانسكريبسيون ديالهم، كل جامعه وعندها لا دات ديالها، وغالبا راه 7 وشهر 8 فاش كيكون التسجيل ديال جميع الجامعات المغربيه. دونك دابا اول حاجه خصك المطلوب منك انك تشوف الموقع الخاص بالجامعه ديالك، تشوف الوثائق اللازمه، تشوف الاجراءات ديال التسجيل، تشوف لا دات يعني التاريخ ديال التسجيل. دونك هادشي راه كيلعب واحد الدور مهم بالنسبه لك. دونك نتمنى نكون فيدتكم، يعني عطيتكم مجموعه من المعلومات اللي غادي تفيدكم. اللي عنده اي سؤال ولا استفسار على التسجيل في الجامعه يحاول يخلي لي تعليقات تحت هذا الفيديو هذا، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.